خير، صباح النور. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وهذا ال vlog جا ولقاكم بصحة مزيانه ان شاء الله يا ربي. Alors اليوم مرحبا بكم في vlog جديد عندي في القناه. Alors هذا الصباح باش نحطكم امام الامر الواقع، دي 12 ديال الصباح. ما صورتش لكم منين فقت حيت كانوا عندي les beaux-parents، خرجنا مشينا فطرنا هنايا في واحد القهوة كتعجبهم. Après رجعنا للدار، جبنا ال plombier باش كيركب ليا ديك les machines وديك الحريره كاملة. غير سكت واحد التماره هاد الصباح، كنت كنقول كلشي رصيتو بلاصتو، كيجي شي معلم كيخصك تعاودي تجبدي البلاكارات وتمسحي، راكم عارفين الروينه اللي كيخلي من موراه. Alors دابا انا جالسة في هاد القنيت parce que je suis en plein montage باش نحاول نحط لكم ان شاء الله اليوم le vlog مع 7:30 comme promis. Je suis en plein montage و j'essaye de faire très vite حيت دايرة مع صاحبتي نمشي نخرج نتغدى انا وياها، حيت اليوم ما خدامينش لا انا لا هي. وصافي. Donc غادي نمشيو لواحد le restaurant هنايا في مكناس، bien sûr غادي نشاركو معكم parce que بزاف بكم كتقولوا لي ها كنوريكم les coins اللي زوينين في مكناس وكلشي. Donc غنمشيو le restaurant غادي نوريه لكم. ودابا j'essaie vraiment de faire très vite. قلت ارا محدي، المهم كيت exporta ليا واحد la petite vidéo كت exporta، قلت نهز التليفون ونهضر معكم شي شوية وندير المقدمة ديال le vlog. واخا راه حالتي حاله، شعري مشعكك، tout ce que vous voulez. كيما فقت غسلت وجهي، hydratيتو، مشيت مع les beaux-parents للقهوة هكا فطرنا وصافي. Donc من تما وانا في تماره vraiment جففت كلشي، ما صورت لكم حتى شي حاجه. Je pense نخليكم واحد la vidéo صغيرة ديال المعلم فاش كان كي installer ليا la vaisselle وصافي، هادشي اللي كاين. Donc j'essaie de faire vraiment vite حيت دايرة مع الوحدة وهادي 12 ومازال ما لبستش، ما تماكيتش، مازال ما كملتش المونتاج، حريره وصافي. كنت دايرة مع 12 وعيطت لها قلت لها عافاك خليتها لوحده parce que vraiment دركني الوقت، ما كنتش عواله على المعلم يجي حيت بقات عليا حماتي لا حيدي عليك، وهي c'est vrai صافي دابا تهنيت حيت كنت بان تنجيب الثلاجة ونجيب ال chauffe-eau في خطره واحده. Mais bon داكشي كان هكاك. La machine déjà خدمتها حيت vraiment كركار ديال الوسخ اللي تجمع ليا وصافي. Donc نقدر نديكم معايا فاش نكون كنتوجد كنلبس باش نمشي عند صاحبتي، حيت كيعجبكم نعطيكم هكا les avis ديال les produits اللي كنستعمل surtout في الماكياج وتاخذوا هكا شي شوية une idée. مازال ما عرفتش كاع شنو غادي، مازال ما عرفتش le maquillage اللي غندير و voilà. Donc le restaurant زوين بزاف، غادي ن partagerيه معكم و c'est un très très bon plan. المهم انا المهم غادي نديكم غادي تكتشفوا راسكم وانتم حكموا. Donc voilà، je voulais pas ندوز هاد النهار هذا في الدار، surtout que les week-ends غالبا ما كنمشيو عند les parents ولا je profite surtout من la famille، حيت كيجيني زعما c'est le meilleur moment de partage ديال la famille، وانا عزيزه عليا la famille، surtout les parents تيكونوا فرحانين وكلشي. Donc ما كنبغيش هكا نخليهم نمشي مثلا لعند صحاباتي وكلشي، وديما كي reprocherيو ليا صحاباتي هاد le point هذا. Mais قلت اليوم puisque ما خداماش صاحبتي وما خداماش انا، on sort شي شوية ونضربوا دويره ونتغداو ensemble وكلشي. Mais سبحان الله العظيم، المهم خرجتها vraiment من بزاف ديال المشاغل خرجوا لي هذا النهار. ودايره الله يخليكم مع بوصفيح غادي يجيو عندي اليوم في l'après-midi، je sais même pas l'heure معايش غادي يدوزو، mais درت معاهم يعيطوا ليا واحد un quart d'heure ولا une demi-heure à l'avance باش نكون انا في الدار فاش يكونوا جايبين ليا داكشي. Donc vraiment une journée très très chargée pour moi، وراجلي ما كاينش في الخدمه، donc cata la cata. Donc نكمل المونتاج ولا je sais même pas، je pense pas واش غادي نكملو حتى نرجع باش ندير l'exportation، حيت خصني ن modifier بزاف ديال les trucs وهذا. و je vous dis à tout à l'heure. Les filles، ما كملتش معكم، mais vous avez pas zappé زعما grand-chose. درت غير هذاك شنو كيقولوا لهم دوك اللي دايرين بحال les donuts. بحال. بحال هكا في شعري parce que ما لقيت ما ندير ليه، ودرت هاد le rouge à lèvres اللي شي شوية marron. صافي هكا جا المكياج. Alors pour la référence، c'est Choconess ديال Avon، ديال ديك la collection ديال Color Trend. صافي، donc ماكياج كيجي على هكا. غنوريكم اللبسه وعاد نمشيو. شفتوش على الروينه اللور، vraiment زربانه. Alors voilà، شعري جمعته الفوق، لبست هاد la veste qui vient de chez Zara، داير على هاد الشكل هذا. غيبان لكم هاد الكميمات دايرين بحال الفراشات parce que هاد le pull هذا voilà كيبين حتى هو من عند Zara. Un jean يمكن من عند Strass هذا، je pense، الا ما خفت نكذب، هذا من عند Strass. هذا كنت خديته من واحد la boutique vraiment عاديه. و les mocassins ديالي في le rouge باش يديروا le rappel le sac، وصافي. Alors انا رجعت معكم. ومشينا تغدينا، الحمد لله، c'était super bon. مشينا لواحد الرياض في الهديم. راه المهم غنحاول نعت لكم فاش كتدخلوا في الهديم. المهم في ديك الساحة فاش كتساليوها، على يديكم ديال اليمين كاينه واحد الدخيله، وهذيك الدخيله هي اللي فيها داك الرياض. المهم راه خليت لكم السميه، حاولت نفيلمي لكم السمية pour les personnes intéressées. Donc انا جيت دابا، هذه راه 4 قل القسم، حيت دايرة مع بوصفيحه باش pour la livraison ديال الثلاجه. يلا قطعت معاهم دابا، heureusement وصلت هاد الوقيته هادي، يلا جايين وغادي نوريكم شنو خديت، parce que منين تغدينا مشينا لواحد لهذا، قولوها نتوما، لواحد ال parfumerie، parce que صاحبتي كان خاصها شي حاجة تاخذها، donc خداتها. و après مشينا للفخار، هادوك اللي كيبيعوا الفخار غير تما في الهديم، je pense que راكم déjà عرفتوهم في هذوك الساحه. المهم غنوريكم حتى هما شنو خديت، ومن بعد خديت des trucs من la pharmacie. Donc ندوزو نوريكم شنو خديت وعاد après نرجع معاكم. Alors اول حاجة خديتها هو هاد هادشي، la crème hydratante contour des yeux ديال فيشي، حيت déjà كنت هضرت لكم على هذاك ديال Kiko اللي vraiment hydratation vraiment عاديه، بغيت شي حاجة de plus intense. Donc كاين هذا، قلبوا لكم، soin retenseur anti-rides. Donc قلت منين anti-rides و ça hydrate très très bien، ناخدو. وخديت une crème hydratante normale، surtout pour la nuit ولا في العشيه. خديت هادي ديال Ducray، voilà، pour la peau sèche. Voilà، donc خديت هاد les deux هادو. ومن الفخار خديت هاد الطبيصيل هذا، الطبيصيل هذا كبيبر، حيت عندي، je pense غتكونوا شفتوا واحد la forme اللي كانت عندي صغيره، هذا vraiment كبير، الكسكسو ولا السفه ولا المرقه، ما عرفتش فين مشاو ليا الطباصل اللي بحال هكا ديال كبارين زعما ديال المرقه وكلشي، ما عرفتش. المهم مع الرحيل ما بقى ليا حتى شي واحد، alors قلت ناخذ هكا باش يجيني حتى مع دوك الطبيصلات الصغيورين اللي عندي، je pense تكونوا déjà شفتوهم. وصافي. Alors هذا خديته ب 50 درهم، قال لي ب شحال؟ قال لي 60 درهم وخلى لي ب 50 درهم. صافي، هادشي اللي كاين ديال اسفي. Voilà، donc قبيلة فاش خرجت راه vraiment خليت الروينه، ماشي شي روينه روينه، mais pour moi ما روينه، حيت ما كنت جلست حتى vraiment جفيت الدار وكلشي واستراحيت. و après عاوتاني فاش تماكيت ولبست بقيت غير مرمي مرمي، la coiffeuse ولا la commande مازال ما جمعتهاش. هنايا كاينين الحوايج اللي كنت لابسه فوق le lit. Donc غنبدل حوايجي، غادي يجيو هادوك دغيا انستاليوها، donc كيبقى لي غير نعتلهم فين جات الدار exactement. غادي نجمع هاد البويت هذا باش نكون impeccable، و après غادي منين بعد ما يمشيو نمشي ندير ليا شي كويس ديال la tisane ونكمل المونتاج، حيت vraiment تابعني المونتاج. و je vous ai promis que غادي نحط لكم le vlog اللي شفتو قبل من هذا، كنت قلت لكم غنحطو مع 7:30، donc je dois tenir à ma promesse. وصافي هادشي اللي كاين. donc اليوم ما درتش الغدا parce que تغديت على برا، ولكن عندي واحد اللحيمه اللي ما خصهاش تخسر ليا bien sûr. غادي je pense غادي نطيبها. alors عندي كفته واللحم والكبده، غادي نشوف شنو غيقولوا لي هادو اللي قالوا لي نبرونشي الثلاجة اليوم. ça tombe très bien، غنطيب غير حاجة وحده. قالوا لي ما غنبرونشيها حتى الغدا، غادي نطيب بعدا اللحيمه باش ما تخسرش، وندير الكفتة والكبده ولا نشوف شنو غادي ندير. المهم حنا عند الله، ça dépend. صافي هادشي اللي كنتفكر واش كان خصني نقول لكم شي حاجة ولا صافي. صافي هادشي اللي كاين. donc je vous dis à tout à l'heure. المهم انا هادو يلاه غسلتهم وخويت le savon بلاصتو وقديت لهم هنايا في الحمام بليصون. بغيت نوريكم كيفاش كيجيو. ils sont très très simples vraiment، فيهم غير ديك la touche ديال دوك les couleurs، ما عرفتش كيفاش غادي نشرح لكم، هما اللي qui fait l'originalité ديالهم. alors هاد الصويبينه هادي كنت خديتها من اكادير من داك سوق الحد، هادي ديال ال glycérine normalement savon hydratant، كنخليتها بحال هكا ودرتها تما parce que هادي غالبا ما كنستعملوهاش، كنستعملو غير هادي صافي. ومازال غادي ناخذ واحد اخرين لهذا الحمام اللي كاين في la suite parentale، يعني هو مازال ما عرفتش الصراحة الشكل اللي غادي ناخذ ليهم. المهم اللي لقيتها راني كنخطفها بشوية بشوية وصافي. هللويا هللويا، واخيرا وصلت الثلاجة، شدوا هاد البلاكار. واخيرا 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 بغيت نهضر لكم على واحد الحاجة qui est très importante pour moi، هو le service ديال اي واحد كنتعامل معاه. كان زعما كنبقى نلاحظ في le service ديالهم كيفاش داير. et par rapport à بوصفيحه premièrement قلت لكم le prix عندهم ناقص parce que vraiment تساريت، درت على كاع les magasins، donc j'ai fait la comparaison et j'ai trouvé que بوصفيحه ناقصه vraiment في le prix. ها اول حاجة. ثاني حاجة le service il est juste top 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 du top. داروا معايا اليوم على livraison، كيبداو la livraison في العشية مع 3، عندهم deux sorties، وحده مع 9 وفي العشية مع 3. donc 4 انا كانوا عندي في الدار. vraiment un service irréprochable. جا نعت ليه، طلعوا لي الثلاجة مساكن انستالوها. المهم قلت لهم فين يديروها داروها et ciao ciao. mais je suis très contente très satisfaite du service، هادشي اللي نقدر نقول لكم وصافي. donc غادي نعيط دابا المعلم باش يركب ليا ال chauffe-eau parce que تا هو خديناه من عندهم. alors pour الثلاجة c'est la marque سامسونج، غنحلها لكم باش تشوفوها كيفاش دايرة من الداخل، حيت عارفه بزاف منكم غيبغيو ياخذوا une idée عليها. donc فيها هكا هنايا un tiroir ديال الخضرة وثلاثة ديال نشوف نقول 1 2 3 4 ديال الطبيقات. je pense que c'est suffisant، زعما راه الثلاجة ما غاديش نديرو فيها شي حاجة vraiment، غير داكشي الحليب اللي كيتستعمل quotidiennement، اللعيبات ديال البيض وداكشي هنايا les boissons. و ce qui est important pour moi c'est ال frigo، حيت خاصو vraiment ال frigo يكون انا pour moi عندي كبير، حيت راكم عارفين العيد الكبير ما كتلقيش فين ديري الحولي وبزاف ديال الحوايج. فيه 3 ديال les tiroirs اللي تبارك الله زعما غادي يهزو. حتى الثلاجة القديمة اللي كانت عندي كانوا فيها هكا 3 ديال المجوره. ايوا صافي هادشي اللي كاين بلاصتي. قلت لكم يلاه عيطت دابا المعلم قبيلة، قلت لكم في la cuisine راه غنعيط ليه. المهم دخل معايا un deuxième appel، كنت كنهضر مع ماما. après عيطت المعلم، درت معاه غير يجي مع عندي دابا شي شوية، قال لي واحد 30 minutes نكون عندك. alors انا جيت هاد البليصه باش نكمل ال montage parce que vraiment ما بقاش ليا الوقت. هادي 4:45. ciao ciao à tout à l'heure. رجعت معكم vraiment جري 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 واحد الساعة ولا ساعة ونص vraiment وانا كنتجرى فيها. donc جا المعلم، ساليت ال montage vidéo كتاكسبورتا، نتسنى 7:30 ان شاء الله ونحطها لكم. ركب ليا ال chauffe-eau، المهم tout est en règle، la vaisselle راه راكبه مزيان كلشي هو هذاك. alors هنا بديت كندير العشاء، غادي ندير العشاء. alors. شد الكاميرا. Voilà، alors pour العشاء غادي ندير كفيته بمطيشه والبيض، وهنا كنوجد اللحم في الكوكوط، حيت ان شاء الله غدا غادي ندير كسكسو واللحم كياخذ شوية ديال الطياب، donc قلت غادي نطيبو في الكوكوط حيت الثلاجة ما شعلتهاش دابا، قال لي حتى غدا ليه في الصباح، وانا كنت déjà شاريه الرحم كنت déjà شاريه اللحم، donc غادي نطيبو في الكوكوط باش غدا ان شاء الله غير نزيد عليه خضيره دغيا دغيا، وما نعاودش لكم على ال catastrophe ديال الكوزينة. وقبيله مشيت شريت الخضرة، غير بان لي هنايا واحد مول الكراريس حاط الخضرة وانا نمشي، حيت ديما كيحطوا فاش كيكون هكا غدا الجمعة ديما كيجيبوا الخضرة ديال الكسكسو. donc خديت courgettes، كرومب، خيزو، بطاطا، هنا خديت les fraises وبصيله قريعه وصافي هادشي اللي كاين. قزبر معدنوس نسيتهم، عاد مشى راجلي يجيبهم. ايوا وصافي. المهم كلشي دابا ترول لي، vraiment كلشي ترول. ما نعاودش لكم على واحد راهي التلفازه غادي تبان لكم راكبه لتحت واحد ال meuble دايرة غير provisoire حيت حاطه عليه الويفي وخصو يتحيد واحد الغبابر وخصني يجفف وخصني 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 vraiment une journée chargée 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 comme pas possible. Donc نكملوا العشيوه. المرقه يلاه بديت كنصفيها وانا نتفكر خصني نهضر معكم. شوفوا داك le coin كله خصو يدخل الثلاجة، donc حتى غدا باش نمسحها ونحيد منها دوك البلاستيكات وكلشي حيت باقي فيها داك التخربيق، وعاد après نبدا نتستاف. Donc هانتوما معايا نوجدوا العشيوه ديالنا والغدا ديال غدا، نص غدا ديال غدا. Voilà، alors قزبر ومعدنوس vraiment غسلتهم مزيان. حنا راه مشينا تعشينا وسالينا، ما قدرتش نفيلمي لكم حيت صافي vraiment بديت كنعيا عييت. غادي نديرو التقطر حتى غدا ان شاء الله، عاد نقردو باش نديرو congélateur. هادشي اللي كاين. نعيا ما نوصف لكم الشعور ديالي هاد اللحظة، vraiment je suis crevée، عييت بزاف بزاف. Le problème c'est que كانوا عندي بزاف ديال les tâches وبزاف ديال الاغراض يتقلاو على برا، donc بجوج وحدت فيهم بوحدي، والحمد لله كما خداماش اليوم. Alors حماتي مسكينه فاش كانت جات جابت اللحم، جابت لي الكبده وجابت لي الكفتة، parce que واحد الكزار حدانا لا علاقة كنا خدينا من عنده الكفتة اللي vraiment. المهم خربات لينا كرشنا، ومسكينه فاش سمعت بحال هكاك جابت، هي كنصحابها que la livraison ديال الثلاجة غادي دار le jour même وداكشي، et c'est avéré que حتى لغدا ليه. donc حتى الغدا عاد غادي نبرونشيها حيت خصها تبقى هكا 24 heures. donc دابا اخر étape عندي هو انني كنطيب ديك الكبده باش ما تخسرش ليا، باش غدا une fois نحل عيني نشعل الثلاجة نخشيها فيها باش comme ça تبقى لينا العشاء وخلاص. غدا في الغدا غادي ندير كسكسو وصافي، غدا ما خداماش وغادي نفلوغي لكم ان شاء الله. donc صافي، اخر حاجة بقات ليا نغسل وجهي، نديماكيا ونيدغاتي وداكشي، وغادي نقطع les fraises parce que هو الراحة النفسية ديالنا هاد الايام هادي. on profite bien du fruit de la saison. هاد الايام كناكلو ال fraises بزاف comme pas possible، وديك la recette اللي كنت وريت لكم اللي كندير ليه vraiment كتجي لذيذة بزاف. donc صافي هادشي اللي بقى. اللي درت قبيلة. et voilà، هكا كنكونو سالينا النهار ديالنا وعييت KO. alors هنا غادي نختمو le vlog ديالنا، واخا ما كنسخاش بكم. انستغرام ديالي ما تنساوش تتابعوني عليه. اللي مازال ما تشاركوش معنا في القناة نتمنى انكم تشاركوا وتكبروا العائلة ديالنا ان شاء الله. donc je vous fais de gros gros bisous، نتلاقاو من هنا le vlog الجاي ان شاء الله. ciao ciao، à la prochaine.